سلام البنات، اليوم ان شاء الله نديرو واحد الطويجين ديال صدر د la dinde. عندي هنا واحد الحبة د البصله كبيرة البنات، ضفت لها واحد شوية ديال الثومه، شوية ديال الزيت. هنا البنات غنرقدوا داك الصدر ديال la dinde ان شاء الله. الثومه، سكينجبير، الابزار، الخرقوم، البابريكا او فلفله حمراء، نضيفوا لهم شوية الزيت البنات باش كيرطابوا، والربيع كنخليوهم شحال ما بغينا من المدة البنات. هنا داك البصيله غنرجعها للطويجين باش يجينا طويجين على حقه وطريقه. وغنضيفوا واحد الحبة ديال مطيشه محكوكه، غنضيفوا يا البنات شوية ديال العطريه فيها البابريكا وشوية ديال الخرقوم وشوية البزار. صافي هنا من بعد ما كطيب لنا داك البصيله البنات كنضيفوا الصدير ديالنا ديال الدجاج، وغيجينا واحد الطويجين غزال كيف ما كتشوفوا البنات من بعد ما كيتقلى. ونضيفوا له شوية ديال الزيتون يطيب معاه. هذا راه ضفتو في الاول، يعني فاش قرب يطيب ضفتو باش طاب معاه، دخل مزيان فيه الطياب. ومن بعد كنزوقو بشوية ديال الزيتون، وبصحه وراحة البنات، بصحتكم وراحتكم، وكنتمنىكم تجربوه.